Assalamualaikum guys. درود إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درود إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درود إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ए अल्लाह, अपनी रहमत नाजिल फरमा मोहम्मद पर और आले मोहम्मद पर, जैसा कि तुमने इब्राहीम पर और आले इब्राहीम पर एहसान किया। तू काबिल तारीफ और बुजुर्गी वाला है। ए अल्लाह, रहमत नाजिल फरमा मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, जिस तरह तूने बरकत नाजिल फरमाई इब्राहीम और आले इब्राहीम पर। तू काबिल तारीफ और बुजुर्गी वाला है। ओ अल्लाह, bestow your favor on Muhammad and on the family of Muhammad, as you have bestowed your favor on Ibrahim and the family of Ibrahim. You are praiseworthy, most glorious. O Allah, bless Muhammad and the family of Muhammad as you have blessed Ibrahim and the family of Ibrahim. You are praiseworthy, most glorious.